السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم ملاح، moral كم ان شاء الله يكون طالع، واذا مش طالع ال moral في الفيديو تاع اليوم راح يطلع، راح تضحك، راح تقصر، راح تشوف كلش. بصح يا درا ال look خاوتي، هي شوفوا، هي مدام الزوجة الكريمة قالت لي بلي جاك مليح، خلاص اخوتي صاي خاوتي، راك شايف، راك تعرف l'essentiel. ان شاء الله راكم ملاح، moral اذا عاد هابط je suis là بوطويله عند دبدوب هذاك. استغفر الله يا رب. في الفيديو تاع اليوم راح نهضروا في المسالة القانونية. bon الكلمة هذيك شغل حسيتها لازم تخش، عرف كيفاه l'essentiel. في الفيديو تاع اليوم راح نهضروا على المشاكل اللي صاريه بين الجزائر والمغرب، والله خلينا نقولوا بين ديدين وبيبي جانج، les rappeurs هذو في زوج، واحد جزيري واحد مروكي، راهي نايضه خاوتي الدقدوقي ذنجق. الكلمة هذه والله ما على بالي منين جات. قبل ما نبداو في الفيديو تاع اليوم ميرسي بزاف على الدعم تاعكم خاوتي، ربي يحفظكم. اروح للانستغرام، وقبل ما نبداو في الفيديو تاع اليوم دير like تاعك، اشترك في القناة، فعل الجرس. l'essentiel بلا ما نطولوا نكثروا الكلام، خلينا نفهموا l'histoire علاه تهاوشوا، السبه اللي خلاتهم يتهاوشوا ويخلق هذه المشاكل في السوشيال ميديا الجزائرية، في التيك توك، في اليوتيوب، في الانستغرام، partout. l'essentiel خلينا نشوفوا الفيديو هذا اللي راح يوضح لنا كلش ونفهموا منه ونستخلصوا منه الحكاية. المشكلة اللي كاين بيناتهم خوتي على حسب ما فهمني ديدين، بيبي كانغ دار غنية خاوه خاوه مع رضا الطلياني، قال حنا خاوه خاوه، ودار dédicace الجزائر le peuple algérien لا تبدا juste après، ما باليش après quelques années، بالك après un an ولا 2 ans هكذاك، كان زاد برشا بيبي كانغ bien هكذا دار featuring مع مايس اللي هو مقرو مافيا hit تاع هذا العام، اغنية دارت حاله، اغنية شابه تاني فيها mélodie شابه. في ال featuring هذاك بيبي كان قال نعشيرين وخاوه، فهاديك شدالو ديدين قال لي شغل كود مرنك هذا، قال لي كيفاش خاوه خاوه مع رضا الطلياني ومن بعد مع مايس وليد بلادو، قال لي ما جاياش، فاهم؟ هذه هي الحكاية خوتي، ولحقت كبيرة بينو وبين ديدين كي الاخر على حسب ما فهمني ديدين، parce que الاخر بدا يلعبها زعما بيبي كان قالوا بلي انا ندير وانا ندير وانا ندير، خاسروا بيناتهم وصارت هكذا. هكذا خاوتي فهمنا السبه، فهمنا علاه راهم متناشعين ومتهاوشين ونوضوها بيناتهم في ستوريات. دوك تشوفوا خاوتي واحد يجيب السلاح واحد يجيب السواطر ويتهاوشوا خاوتي، يا وناضت كبيرة. وقال لك باللي ديدينا ورايح لميلان وعلى جالو يتهاوشوا la mafia الايطالية، وقت تعرف السبه وشن هي. هذا بيبي جانج المروكي غنى مع جزائري وقالوا خاوه خاوه وعشيري عشيري واكم تعرفوا. OK فاتوا 60 على الاغنية هذه، بيبي جانج غنى مع رابر واحد اخر الله اعلم مروكي، وقال له نو عشيري نو خاوه، وشغل راه هكذا تولي باللي راك طيحت بالجزائريين، وثاني شغل راك طيحت ثاني بالرابر الجزيري اللي غنيت معاه الاول. ديدي غاضاتو جازو هنا شغل ديدي قال لهم باللي انا نشرف الجزائر، شغل ديدي خاوتي تحرحر، عنده الحق على كل حال، parce que باش تبان رخيص للدرجة هذه ما هياش. شايف زعما راك rappeur مروكي وزيد يتبعوا فيك الناس راح يفهموا directement بلاك تحرض على الفتنة. واش دار ديدي خاوتي؟ يبدا يا اللي كذا شوفوني بالك هذا normal يخلصني باه نجي ندير وانا اعلان راس روح. رايحين حاليا نسمعوا ال partie اللي قال فيه هذا بيبي كانغ نو خاوه نو عشيرين، خلينا نشوفوا دوك تسمعوا ثاني كلش. نو عشيرين نو خاوه، دار بيضا كازا بيضاوه، سلعه كتامه. هو زعما جابها كيما هكذا، نو عشيرين نو خاوه، انا واختك سوا سوا. عطية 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 خصم ممل ومزعج ومحظوظ. نو عشيرين نو خاوه، انا واختك سوا سوا. اللي اجلد اجلد يا درا وليد الساج والعقيبه، السنسه في الرقيبه ما نقولش في الثقيبه. ها الجزائري سربي ولا يبالي. عشيرين وخاوه انت حبيت العداوة. هذا الرد تاع ديدي في الاغنية الاخرى تاعو زعما اللي بارطاجاها وقال له انت اللي حبيتها هكذا وانت اللي راك حاب هكذا، نكملوها عليك شايف، وانا كملت عليه. واش دار خاوتي ديدين؟ قلت لكم بلي زعف تقلق، يبدا خاوتي ديدين قال بلي راهي عندي la mafia ونقصدوك الميلانو، لانه بيبي جانج ساكن في ميلانو كما قلت لكم. قالوا له قصدك انا دوك واحد يجي يقول لي راك مصدق الحكاية ولا ماكش مصدق، انا راني نشوف كيما راكم تشوفوا، واحد ما يجي يفتي عليا وواحد ما يجي يقول لي والله غا شافوكم مصغر. l'essentiel كاين صحاب ديدين ثاني راهم في ميلانو داروا ستوريات وديدينا ويعاود يبارطاجي ستوريات هذو عنده الخليط. خلينا دوكا خاوتي نشوفوا story هذا باش نجي نشرح لكم واش كاين واش ما كاينش. الايطاليين اولك موت. اوه حيد باهي. يعني خرجت في mission واحد لعبها باهي لسانه طويل، مشيت نجيب فيه هاني مكتف حتى في الكاميون من تالي. voilà خاوتي كما شفتوا هذو صحاب ديدين خاوتي راهم حابين يخطفوا صحاب بيبي جانج باه يبينوا له بلي راهم قادرين على كلش، وهذو ظهروا بلي توانسة. ونجيو خاوتي للطامه الكبرى اللي راهي دايرة ضجه حاليا في الجزائر. قال لك باللي ديدين كيفاه زعما قدر يخطف وشغل حرشوا به des rappeurs كيما طراب كينغ يوبي راحوا حرشوا به، وكاين ثاني حكيم باد بوي. دوك نجيو نهضروا عليه اي في الفيديو هذا خاوتي طرباك راح تتخردل. ديدين قال لك tellement زعما عنده la mafia d'Italie راه ملهيه، راحوا خطفوا صاحب بيبي جانج l'intime والله ما نعرف كيفاه. شوفوا بالنسبة لي انا وجهه النظر تاعي انا ما كاينش من الحكاية، شغل لك جاي راح تخطف بنادم شغل دخلوا له تاع سلام عليكم سمح لنا لك راك راقد. دوك تشوفوا الفيديو خاوتي تعرفوا شغل ما بانت لي بلي هذه تمثيل باينة ها هو الراي وما نعرف الله اعلم، احنا ما على بالناش. ودوك نجيو ثاني كيما يوبي وطراب كينغ واش قالوا في الاخر تاع الفيديو. اذا لازم عليك تكمل في الاخر تاع الفيديو باش تفهم est-ce que الحكاية كاينه منها والله لا لا. وجهه النظر تاعك وجهه النظر تاعي تختلف، اذا ما عجبتكش ما عندي ما ندير لك خويا. ولكن بالنسبة ليا حكاية تاع يخطف وما على باليش واش والسواطر هذو بزاف خاوتي باينة باللي تمثيل. l'essentiel شوفوا الفيديو تاع الخطف. قال لك طلياني مربب هنايا يا اخو، ديروا لنا like وروحوا للانستغرام. What is that? مرحبا شباب. l'essentiel l'équipe كما كنتوا تشوفوا هذاك صاحب بيبي جانج راحوا صدموا له صحاب ديدين في ايطاليا، وديدين خرج له في live قال له بلي خطفنا لك صاحبك يا اللي هربت على صاحبك ويا اللي خليته وظهرت ماكش راجل. انا الحكاية هذه تاع الخطف كانش منها، راهم دوكا خاوتي ولاو يتخايلوا علينا. او نزيدو نجيو ديدين خاوتي زاد خرج في فيديو واحد اخر قال له يا باربي جانج اروح سلك صاحبك يا اللي قلت انا موش صاحبي وما على باليش واش. باربي لاند ماشي عيطوا صاحبك راه خطفناه، صاحبك مخطوف ومكتف وانت داركم في ميلانو. What the hell? عشيرين وخوا انت حبيت العداوة. اوه بعد الفيديو تاع الخطف اللي شفتوه كما خطفوا له صاحبه، وكما زدتوا شفتوا هذا وين باللي ديدين زاد خرج في فيديو قال له يا باربي جانج اروح سلك صاحبكم على بالي شواش، وبداو ذوك التاثيرات تاع المونتاج باللي les Africains وحنا شواكر l'Afrique في الشعر، شواكر l'Afrique في المعاناة وفي الكلش غير ما كلها ما راناش عايشين. واحد يجي يحشي لي يقول لي يا شواكر l'Afrique راك عايش bien. l'essentiel خرج بيبي جانج مور هذه الفيديوهات وقال له باللي ما كاش منها راكم خطفتوا انسان ما نعرفوش شكون هذا دابا صاحبي، علاش كتغوت صاحبي؟ انا ما راني واقف مع حتى واحد باش نتفاهموا. خلينا نشوفوا الفيديو تاع بيبي كان كما قالوا ما كاش منها يا ديدين راك تخايل على الناس ومنا ومنا. شوفوا الفيديو. شادين واحد ما كنعرفوش، بينوا لي التصويره ديال هذه هي خونا اللي شديته، بينوا لي التصويره معاه، شادين واحد ما كنعرفوش. انتم راك عالم الفانيد، الفانيد هذا الفانيد اللي قدرنا نفهموا منه انه قال باللي راهو يتكيف في السلعة وخلاته يتخايل باللي راح زعما جاب انسان ما نعرفوش انا وخاطفوه، قال لهم باللي هذاك هو صاحب بيبي جانج، وقال لهم باللي راهي ما كاش من الحكاية، صحابي راهم معايا كامل راهم bien وراه يحشي لكم وما كاش منها، كاينه منها ما كانش منها ما يهمنيش والله اعلم. سما ما تجي يقول لي راك واقف مع كذا، انا باين باللي خاوتي نوقف مع الجزيريه ظالمين ولا مظلومين، هذه باينة هذه الاولى والاخرى، واحد يجي يقول لي هكذا وهكذا، بصح الحكاية فيها اللوش خاوتي. وين جاو خاوتي لا تحراش ولاش. دوكا نجيو ليوبي. يوبي خاوتي انسان مانيش على بالي كيف، انا ما عندي مشكل مع حتى واحد ما نتفاهموا. يوبي خاوتي خرج يحرش، شوفوا لي الفيديو هذا خاوتي برك تاع يوبي والتحراش ولاش، راكم تعرفوا يوبي. شادين واحد ما كنعرفوش، شادين واحد ما كنعرفوش. اخ يا شكوبي قالوا شقاو ميلانو وانا غير هنا في بويره باش قالي شادين واحد ما كنعرفوش. تراب كينغ وبعيد عليك بجوج مترات باش خيتلوش. شادين واحد ما كنعرفوش. خا الافلام خا. كما سمعتوا l'équipe قالوا انا نسكن في البويره ما قدرش يجي، وتحوسوا نتوما واللي راكم تصدقوا فيه راهو رايح لميلانو ويدير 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 وعنده la mafia ثما. يوبي خيكم تعرفوا انسان يحرش، ما قال يروح اهضر مع خالد تاعك هذيك، على بالي بك بلي تاع تيك توك. l'essentiel دوكا حكيم باد بوي rappeur قسنطيني، كيما على بالكم باللي راه عنده beef مع ديدين قدام المرة، والله اعلم انا مش متبع ال rap game ولكن راني نشوف منه وعلى بالي باللي راهم ضد بعضهم. حكيم باد بوي سمع بالحكاية قال لهم باللي راني واقف مع ديدين لانه ولد بلادي وكيف الاخر يحرش بينا احنا الجزائريين. خلينا دوكا نسمعوا حكيم لانه والله يا خوتي غا عنده الحق. مافيا كوبونغ يلا المشكل ولاو كاينين بزاف العباد هادو النوع هذاك معايا، ولا كاين بزاف الدنيا هادي اللي يخترعوا سيناريوهات وكذا راك معايا. الله يهدي ما خلق يا اخي. امين امين يا اخو امين. لكن صح ربي حنا ومعاه، ولا كان قاعد يخرط واش راه نقول له اخويا bon خرطه ربي معاك وصاي. ونجي نخطفك وندير لكم. اذا عاد الحكاية صح راح نوقف معاه، واذا عاد خليط المليط الله يسهل. l'essentiel خاوتي هو مد رايو قال لهم بلي راح نوقف معاه وراح نكون معاه. وين جاو خاوتي للمفاجاه الكبرى واللي هو طراب كينغ. التراب كينغ خاوتي مد رايو هو ثاني، لانه بعثوا له بزاف ناس، وراكم تعرفوا الناس لازم يحبوا يقارعوا، لازم يحبوا يديروا المشاكل، لازم يحبوا يديروا الفتنة. طراب كينغ قال لك يوضح المشكل اللي راهو صار بين ديدين كلاش وبيبي جانج، وخلينا دوك نشوفوا est-ce que راح يوقف مع ديدين ولا راح يقول والله يسهل عليك والله كش ما عفسه هكذا، ونحترموا راي كل انسان. راك شايف. السلام عليكم خوتي، جمعة طيبة ان شاء الله تكونوا بخير. فيما يخص البلبلة اللي راهم يبعثوا لي عليها، وقف مع وليد بلادك ما باليش وشنو، ما كاش علاش نوقف خوتي، parce que زوج قطوطام يتضاربوا، واحد يسكن في الشرق الاخر في الغرب، بيناتهم بحر، واحد ما يقدر يلحق الاخر، يعني بلبلة بك في الانترنت. ثانيا هذا وليد بلادي اللي كنت تحكوا عليه عندها 3 سنين، وقفت معاه كيسبولو يماه، كلاني قلبي على يماه، ما قري ما كنتش نهضر معاه، جازو عامين سب لي يما، وكي رحت نحوس عليه بعث لي الدولة باش يدوني الحبس. تما خصلة وحده تاع راجل ما فيهش، انا وليد بلادي الراجل يا ديدي نوقف مع انسان راجل، كاع تعرفوا المواقف ديالي تجاه ولاد بلادي. انسان اللي يدير الشعواده ويكفر بربي ماشي وليد بلادي وما يشرفنيش، انا ما نوقف معاه. هذه وحده صح. دوكا رانا كملنا مع هذيك في خصايل ماشي ملاح ومشكل شخصي منا. هيا تشو نفرضوا باللي، باش نعطيكم على حساب عقلكم، نفرضوا باللي ديدين فيه خصايل ملاح وفيه ويستاهل انسان يوقف معاه. راك تشوف وليد بلادي مهما كانت صيفته نوقف معاه في اي حرب يدخلها، سواء موسيقية سواء يتحاموا فيه 10 هو وحده، نجي انا رقم 2 وننكسي اكثر منه والعلام كاع. بصح في خرطه كيما هذه ما نقدرش نأيدها باش يقول ما يقولوش عليا حركي انت مهبول، انا ماشي mythomane. راك تشوف الخرطة هذه كي تأيدها ça veut pas dire وقفت مع وليد بلادك، ça veut dire راح تبين حنا les Algériens كاع خراطين، راك فاهم. سي طاير بالبيضه تخايل الحكاية، جاب لكم فيديو من الانترنت ماشي كاع صحابو، حطها لكم في story قال لكم هادو صحابي خطفوا لي واحد، غير الحمار ليا من باللي ديدين عنده عيبات في ميلانو يخطفوا له واحد. انا ماشي mythomane خويا، ما نأيدش الخرط تاعو. السلام عليكم. هاي والله خاوتي هكذا باش نكونوا واضحين في الصورة، باش احنا ثاني نكونوا bien مع بعضنا. يسمى امارات كيما هكذا باش تصدقها وباش تشوف عفسه كيما هكذا تقول والله كاينه منها، وحنا شواكر l'Afrique في الشعر، حنا شواكر l'Afrique في الذل، حنا شواكر l'Afrique في الطحين. oui عندك الحق، حنا شواكر في هذو، رانا خنز تاع l'Afrique من الاخر باش نكونوا متفاهمين. حنا في الاخر نعوموا ومن بعد يقول لك فتناهم ما على باليش واش. بارك هكا من الحشاوي خاوتي، كم تحشوا لبعضاكم، اكبروا شوية في عقولكم. l'essentiel l'équipe، هذا هو الفيديو تاع اليوم. ربي باقي السر، هذا واش حاب يقول، وربي بعد عيدنا الفتنة وربي صفي القلوب. هذه هي خاوتي، ديدي راه يتخايل، الاخر راه يتخايل اكثر منه، هما راهم في زوج تاع كوجاك وسكتوا علينا. هذا ما كان صدعتونا ريصاننا والمصغر مساكن تاع 12 13 سنة راهم كلكم ديدين ديدين يا اخو، حنا يا شواكر يا فا شواكر فا شغل الانسان اللي كتبع فيه انسان صالح، اللي كتبع زعما في الصحابة والله فا كتبع واش مين هنا ومنا ويطيحوا في الهضرة في غناهم وندير لك وندير لك. ربي صافي القلوب، ربي يهدينا، هذا مش نقدروا نقولوا. voilà خاوتي وصلنا la fin تاع الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وضحكتوا وقصرتوا يا لو كان غير شوية. قبل ما تخرجوا من الفيديو هذا ما تنساوش ديروا لي like، اشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس. فيديو ما على بالكش راح نبارطاجيه، l'essentiel خليوها على ربي وخلاص، خليها على الله. روحوا للانستغرام شرفوني ثم، مرحبا بكم خواتي، مرحبا بكم ثاني خواتاتي. اروحوا بعثوا الميساجات من راكم تعرفوا l'essentiel، ابعثوا ميساجات، abonnez كومونتو قدامك و abonnez، الله يسهل. ميرسي بزاف خواتي على المشاهدة، نتلاقاو خواتي في الفيديو الجاي. peace.